بدنا نسوي لعبة الباشا. لتر حليب. ما هاي ضيف على سكر 3/4 الكوب. يلا هدي أنا تبعنا برافو. بس كوب واحد. شو حرف؟ كوب. اثنين. برافو. 1 2 2 3. لا بس 3. جوجو حرام تعميهم. بدك تعملي جوجو حرام؟ اوكي انت كتير شطورة. ثلاث دور. ايه اسفة تفضلي. ثلاث لحظات. اسفة بعتذر. كده شو؟ ماما دنيا. لا يلا صار دور مين؟ ماما. برافو. اوكي شطورة. تمام. يلا. برافو. نهز الثانية هيك شوي يطلعوا ظابطين. طيب مسكيها بس بقلبها. أنا ماما. يلا ماشي. ميمي راح أطبخ. ميمي رايحة تطبخ. أنا ميمي سوي شو بدنا نحط هلا؟ حليب. حليب. برافو. كريمة. أنا حطيت يحتو. أنا حطيت ميمي سوي كده. صاروا كاكاو. صاروا كاكاو. ميمي بيني. صار ماما. سوي حالون. أنا صرت ماما دائما. سوي أنا كيف حبيتها. كيف بنلفهم؟ هيك دوائر. برافو. نعملهم مثل الرول. أدي مثل دوائر. اوكي ماما نعم. طيبة يومي. احنا مرة واحدة في دوائر. اوكي سريعة نومتك. حفلتي احنا مرة. شو هالنوم تبعك انتي؟ تبعي حلو نوم. حلو النوم تبعك؟ تبعي نوم. امم تبعتي نلفها شوي شوي. كيف بنلفها؟ شوي تحت في هذا. يلا شو عم تعملي؟ يلا تابوني